في يوم مشمس على الشاطئ قررت عائلة القطط قضاء عطلة مميزة. روكي لونا وبيلا الصغيرة. بيلا حاولت اللعب بالموج، لكن روكي أنقذها في الوقت المناسب. أما لونا فقد استمتعت بلحظات هادئة وهي تقرأ كتابها وسط أصوات البحر. بيلا وروكي يبنوا قصر رملي. فتاة بيلا: بابا خلي القلعة أكبر. رجل: فتاة روكي: تمام يا أميرتي. ضحكات بيلا ملأت المكان وهي تجري بسعادة بدلوها الصغير. رجل: فتاة روكي: ضاحكا استنيني يا مشاغبة. وفي نهاية اليوم تركوا خطواتهم على الرمال، خطوات مليئة بالحب. منساش الاشتراك في القناة.